لو انت عندك كحة مستمرة لمدة 10 أيام بدون سبب ومفيش معاها سخونية، ايه الأسباب اللي خطيرة أو الأسباب اللي الواحد المضاعفات يخاف تحصل له، أو الأسباب اللي يبعد يسأل عليها بحيث إن هي تكون السبب في الكحة المستمرة لمدة أكتر من 10 أيام. أول حاجة التهاب الحلق، لو عندك التهاب في الحلق أو في البلعوم، التهاب حتى لو التهاب خفيف ده يسبب لك كحة مستمرة. لو عندك ربو أو حساسية بدون حمى يظهر لك الكحة المستمرة. لو عندك التهاب في الجيوب الأنفية، في خط من الجيوب الأنفية بتسبب لك سعال مستمر. لو عندك ارتجاع في المريء أو الحمض اللي بيجي من ارتجاع المريء. لو عندك البيئة اللي انت عايش فيها دخان او ملوثات انت بتشمها فبتعمل لك تهيج الجهاز التنفسي فبتخليك تكح باستمرار. ايه هي النصائح اللي ننصح بيها لو في كحة مستمرة؟ اول حاجة المكان اللي انت فيه ما يكونش رطب، تشرب سوائل دافية كتير عشان الحلق بتاعك اللي هو زورك يكون رطب باستمرار. المرطبات طبعا الجو اللي حواليك يكون ما يكونش جاف، يكون فيه هواء، يعني تشغل جهاز تكييف او المروحة. تجنب الاماكن اللي فيها تدخين مستمر عشان ده بيهيج الجهاز التنفسي. تاكل عسل باستمرار، عسل اسود لان ده او العسل النحل الابيض لانه بيزود المناعة بتاعت الجهاز التنفسي ومناعة الجسم كله. امتى بقى بزور الطبيب؟ بزور الطبيب لو الكحة او السعال استمر معايا اكتر من 15 يوم، او حصل معاه اعراض تانية او مضاعفات تانية زي صعوبة في النفس أو وجع في صدره مستمر أو ألم في صدره أو وجود في بلغم مع الكحة، بلغم باستمرار. أفضل إن أنت تراجع طبيب الصدر. ولو في أي سؤال أو أسئلة عن النصايح لا تترددش اكتب لي في الكومنتات وأنا برد عليه.